الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا